اصير ام، بس هذول دول ولا يهتمون. لا يقولون وش تحتاج، لا يقولون وش تريد، لا يقولون، ما يسألون عني بعد. ما هي لا ينظفون وياهم. حرام التنظيف للولد، حرام، عيب، ما يصير ما يصير. استغفر الله. من الله يجيني بنية على الاقل لا تساعدني بشغل البيت، مو مثل ذاك مخمخم بالفراش. استغفر الله يا الله، استغفر الله. نايم وانا اعزل وانظف واصرف عليه وهو نايم، عيني مقابل الفراش وقاعد بس. استغفر الله. يجيب عطور لنفسه وما يقول امي خطيه تعبت علي وربتني. ها هي بعد. هاي يمه، صباح الخير. جاي تسوين يعني بلا زحمة؟ يعني تدرين تشوفي الغرفة هي وسخة، شو تسوي من عنده؟ هو يا خير اللي يجينا من وراك. قوم غسل وجهك، باع وجهك، اطلع برا شوف الحياة، ساعدني. مخمخم بالفراش رحمة الله. راح اقوم واخلص من هذا البيت بعد ما تشوفيني نهائيا. راح اخلص يلا. ها شو قعدت بالمطبخ خير؟ نعم جوعان، فدوى العنج، شوفينا عشاء، سوي لي اي شيء، سوي لي ريوق، سوي لي اي شيء. كيو. ايه حقك، اذا انت ما تدري الساعة بيش وتريد عشاء، قوم غسل وجهك هسه من الفراش للمطبخ. استغفر الله. انتظر منه لحد ما يذب الزبل، انا اقول له ما يقوم هو بنفسه يذبها. حال الشاب العراقي تعبان يا أمه، مشكلة.